ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ النهارده باذن الله هنعمل فكره حلوه قوي. من كراتين الادويه او من علبه الدواء. فكره حلوه قوي وسهله وكمان مش مكلفه خالص، وهنقدر كلنا ان احنا نعملها في بيوتنا. هنجيب كده اول كرتونه معانا، وهنقص الاجزاء اللي فوق بالمقص. هنجيب ورق تصوير ملون من المكتبه، وهنلزق اجزاء العلبه بمسدس الشمع او بغيره او بصمغ باي حاجه عندنا. هنلزق بقى بقية اجزاء الكرتونة بالطريقة دي. اتمنى تشوفوا الفكرة كلها، لان الفكرة تستاهل ان هي تتشاف. وما تنسوش تعملوا لي لايك كده عشان اعرف ان الفكرة عجبتكم، واقدر ان انا اعمل افكار تانية واقدر افيدكم بيها ان شاء الله. طبعا قبل اي حاجة كده عايزين ندعي لاخواتنا في غزة، ربنا ينصرهم يا رب ويرحم شهدائهم ويصبر اهاليهم يا رب. هنقطع بقى الاجزاء اللي فوق ديت بالمقص عشان ندخلها ونلزقها جوه العلبة بالشكل ده. طبعا انا ناسية رشدة العلاج جوه العلبة، فبصوا يعني ايه، عدوها. هنلزق كده جميع الاطراف بالشكل ده، وكده اكون عملت التلات علب معايا. هنا قصيت كرتونة اكبر من قاعدة التلات علب مع بعض، وهغلفها. الورق ده اسمه ورق تصوير ملون، من اي مكتبة هتلاقيه، او ورق اللوح اللي احنا بنعملها لاولادنا للمدرسة. ما تنسيش بقى لو بتشوف الفيديو معايا لحد دلوقتي انزلي اعملي لايك للفيديو، اكتبيلي تعليق حلو كده عشان اكمل معاكم بافكار تانية كتير تفيدكم طبعا. هنا جبت ستيكر، اي ستيكر عندك، وممكن تجيبي ورقة عادي وترسمي عليها اي رسمة وتعمليها انت ستيكر. هبقى انزلكوا طبعا فيديو هعمله لكم ازاي تعملوا ستيكر في البيت لاولادكم، ترسموا الرسمة وتعملوها ازاي ستيكر. هنا بقى بختار الستيكر، ستيكر حلو خالص وشكله كيوت كده وجميل. هنا بقى هندي متانة طبعا للمنظم اللي معانا، هنلزقه كده مع بعض. وكمان هنلزقه في القاعدة اللي معانا. وكده تكوني عملتي فكرة النهاردة معايا، منظم لولادك ويكلفك 2 جنيه بس. يا رب تكون الفكرة عجبتك، وان شاء الله استنوني في افكار كتير. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ومتابعة للصفحة او اشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. وبحبكم جدا، وان شاء الله استنوني في فيديو جديد. القاكم على خير. باي باي.